شوي شوي. جيبوا لنا رمال، جيبوا لنا رمال، جيبوا لنا رمال. ما بتنزلش هيك. محمد خليك خليك معه، خلينا احنا ندير شوي. خليك معها، خليك معها. يا جماعة الخير ما بتنزلش هيك. يا صحافي خليك واقف. طيب يا شباب خليك واقفة، يا شباب يا شباب. من بيت الشهيد المقاومة مستمرة حتى زوال الاحتلال، وأكيد الأسيرات بالسجن كلهم قويات، وبحيي كل شخص وقف معي بسجنتي هاي، وقف مع كل الأسيرات، وبتمنى إنه الكل يجي على الساعة 4 على المؤتمر الصحفي. شكرا.